السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم صالون كونفورتا اللي خرج قوة الله يبارك. بعد ما غاب على محل اثاث ثقه، خممنا في المشاركين تاعنا والمشاهدين تاعنا والزبائن، وفرناه لكم وان شاء الله تضربوا عليه ربحه ونزيد نشرحوا لكم. خوتي خواتاتي بعد ما ضبطوا عليه المحاضر دوك نشرحوه لكم ان شاء الله وعطونا رايكم. خوتنا هذا كونفورتا اللي خدمناه في ال six places، ال matelas تاعو toujours تخدم بال D30، les pieds تاعو نخدموهم بال bois hêtre الداخل بال bois rouge، la garantie في محل اثاث ثقه كاينه. خوتنا نبداوكم بال une place، une place تاعها اللي درنا فيه accoudoirs الله يبارك كاع عريض، هنا مخدوم كاع bois hêtre، les pieds تاعو جايين pieds gazelle، المخدة تاعو مخدومة ب la ouate، حاجة من نوع الرافع خاوتنا، فيه قاعدة مريحه هذيكم خاوتنا، حاجة الله يبارك. هذه une place تاعو اللي خدمناها من تحت، بسم الله خاوتنا. هاي الخدمة خاوتنا، شو la carcasse هنا كاع بال bois hêtre داخل بال bois rouge، la garantie في محل اثاث ثقه حنا تلقاها ان شاء الله. بعد ما شفتو une place تاعو نروحو trois places تاعو، trois places تاعو اللي خرجت بزاف شابه الله يبارك. و toujours ال matelas تخدم بال D30، les pieds من تحت يخرجوا كاع bois hêtre، الخدمة داخل بال bois rouge، anti-tache تاعو premier choix، حاجة من نوع الرفيع و la finition ما نحكي لكم، شوفوا على المباشر. بعد ما شفتوا trois places تاعو نروحوا ل deux places، deux places هذيك الله يبارك تنفذ خيرك يلا. accoudoirs تاعو حاجة من نوع الرفيع، toujours واش شفت في ال une place ولا trois places تلقاها في ال deux places، خدمة كاع bois hêtre هنا في la carcasse. bombage تاعو شوفوا خاوتنا، هاو ال finition وهاي الخدمة، خدمة متقونه الله يبارك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، هذا كونفورتا يا معروف في محل اثاث ثقه، السعر تاعو يبقى هو 14800 بالنقد على 58 ولاية. خاوتنا واش نقول لكم؟ نقول لكم ان شاء الله يكون نال الاعجاب، ودائما نقول لكم ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. اي حاجة حبوا تعرفوها اتصلوا بنا على الارقام، وحنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. باخي اخر كلام واش نقول لكم؟ نقول لكم السلام.